שמותם של מאות חיילים לא יימשך. عرفت بقى يا مولانا مين اللي انتصر هنا؟ فبدون بديل واضح وخطة لما بعد الصراع ستعود حماس أو شيء مشابه لها بنفس القدر من الخطورة. تقديراتنا تظهر أن حماس جندت عددا من المقاتلين الجدد يكاد يساوي عدد من كانت مسجن وما كان يجيها زيارات حتى. عيد في الشارع، عرفت الناس مبسوطة وبتحتفل وكل فرحان في مطاعم. تعرف شو يعني عقوبة إنه حدا يطلع حدا من بيته بالقوة؟ الإنسان عنده ثقافة التملك، يعني البني آدم البشرية عنده ثقافة التملك.